قبل لا نبدا هذا المقطع يا شباب، راح تلقون رابط قناة الثانية جوا بالوصف. شباب please please، ما بقالنا شين على 2000 مشترك. ابيكم هسه كلكم تروحون تشتركوا بقناة الثانية، okay؟ خلينا نوصل 2000 مشترك في اقرب وقت، okay؟ يلا شكرا حبايبي. سلام عليكم يا حلوين. okay شباب، راح نشتغل مقطعنا اليوم، راح نلعب بلوكات الحظ او lucky block. طبعا شباب راح نلعب ب skin هذا المخيف المرعب. المهم شباب، قبل ما نبدا المقطع حطونا like، اشتركوا بالقناة اذا مو مشتركين. شباب طبعا بقينا ماشيين على 40,000 مشترك، فشباب please please please، اللي مو مشترك خليه يشترك، واللي مفعل جرس الاشعارات خليه يفعل جرس الاشعارات، واللي مو ضاغط like يضغط like، واللي مو كاتب comment ينزل جوا ويعطينا احلى comment، okay؟ او تعليق، okay، تفتهمون، اعرفكم، okay؟ اذكياء ما شاء الله، okay؟ المهم شباب، طبعا اكو شغله، اعتزلت اصدار 1.12.2 لان اصدار مرة ابو كلب. صح هو حلو، صح صدق حلو، يعني انا احبه، بس كلش صعب يا يابا، والله اتدمر اني من الالعاب يا ليل. وش ذي البلوكات الخايسات يا عيال؟ باع الحظ. oh my god، oh my god. شباب طبعا شباب، ذا ال map اول مرة انزله في حياتي في القناة، وجديد هو طبعا، فوالله يعتبر شيء حلو، okay؟ خلينا نصعد فوق، نشيل لنا، يا رب يا رب رقي. وش اسوي بالرقي يا شباب؟ okay، pickaxe افضل من لا شيء. okay، خلينا ننزل جوا، نشيل لنا شوية خشبايات، okay، حتى نسوي لنا ستيكات وزي كذا، نسوي لنا سيف. ف yep، okay، okay، ايش نسوي؟ بنطلون، okay، نجيب هذه، نحلل شو اسمه، نجيب لنا ستيكات، okay، نسوي لنا سيف diamond، okay، ورع يا ليل يا شباب. okay، سيف diamond، ابي سيف diamond، يبي ما يفتهم ده، ما يفتهم والله انه ورع. okay، هسه خلينا نروح ندرعم، لو اننا ما عندنا بلوكات فخلينا نروح ندرعم بلا بلوكات. okay، عندنا هنا شوية بلوكايات خلينا نشيلها مايا. okay، هنا اكو شخص اعتقد زابن جوا اذا ما خاب ظني، فخلينا نروح نخلص عليه. okay، السلام عليكم، السلام عليكم. والله مسكين يا شباب، صار له ساعتين هو يجمع لها في ال diamond وما ادري شنو. بعدين اجي هاني كل شباب، يعني بكل وثوق في النفس، عرفت شلون؟ نعطيه ضربه خلاص، bye bye مع السلامة. okay، فبس شباب خلي اسوي شغله واحدة، اكل لان راح نحتاج اكيد في المستقبل اكل. okay، هنا السلام عليكم. شباب شو نسوي الحين؟ ما عندنا بلوكات يا الليل، فخلنا نبني. okay، ابني. ما في اشي ينكسر بال pickaxe. okay، هذا ينكسر بال pickaxe. okay، شيل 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 شيل. okay، اعتقد كافي حتى نوصل ديك الجزيرة. okay، شباب نسوي MLG. يو يا ال MLG، هي كفو كفو، تقاتلون تقاتلون كفو. تعال انت يري، يلعب ذا يلعب. okay، برا. okay، مع السلامة. والله دمجت مرة يا شباب، الحمد لله ما متت بس. okay، خلنا ناخذ الدرع مالته. والله الصراحة عنده خوش اغراض، عنده خوش اغراض يا شباب. شباب هناك عندنا ستيفي دا يتقاتل هو وشخص مسوي invisibility، فكالعاده شباب نحن تعرفون شغلنا شنو، نروح لهم نسوي لهم clean up وخلاص، يعني نجيدهم اثنيناتهم عمين، عرفتوا كيف؟ فنروح من هذا الاتجاه. okay، بس لا اوقع. حلو، تعال ستيفي ستيف يلا يلا bye bye مع السلامة. شباب هاي الخطة مالتنا يعني حق اشخاص يعني محترفين، عرفتوا كيف؟ okay، بس بقى واحد يا شباب، بقى بس واحد هسه بس عند المكان. اسمه ما يظهر، اسمه اسمك ولا صديقي، اسمك ما في. فزت فزت. والله ما ادري شلون. okay شوف الحين دخلنا ال game الثاني، ان شاء الله يكون game جلد زي ال game الاول. لا اخذت الكت ال pickaxe، والله اني ورع يا شباب. okay، هاي شنو؟ همزين شباب ما عندي pickaxe، همزين عندي pickaxe، الحمد لله ما اخترت الكت حق ال block ال diamond، دواني هسه انتهيت. okay، يا رب يا رب شيء حلو. okay، بلوكات كلش حلو. okay، يا رب يا رب يا رب يا رب. okay، bow حلو، هسه اجيك بعدين اجيك مو وقتك. okay، نشيل هاي. معدات حلو. okay نفول شباب، نفول iron، نفول iron، بنطلون، خوذه. لا ما لحقت اخذ خوذه، يلا معليش. okay، هسه نسوي لنا خوذه و boot full armor iron يا شباب. okay، نجيب لنا هاي حلو. راح اسوي سيف diamond بما انه هنا في diamond حلو. نجيب لنا okay، خلينا نصعد فوق شباب، نجيب لنا خشب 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 please. okay، شكرا الخشب. ننزل جوا، جيب لنا اكل همين. okay، نحتاج اكل بشكل مو طبيعي. حلو. هسه شو اسمه شباب، شو نسوي؟ okay، نسوي زي كذا. okay، نجيب استكات، نسوي لنا safe diamond. okay، نجيب ال safe diamond. هسه شو نسوي؟ نحلل لنا هذول ال white bale، نسوي لنا الخبز و let's go ندرعم يا شبابنا الحلوان. okay، هيك على السريع، على السريع يا شباب، عرفتوا كيف؟ دقيقة بس خلي اعدل ال mic. okay، let's go ندرعم يا شباب. okay، fast bridge. okay، fast bridging. okay، هنا اكو شخص، اقول له السلام عليكم. الصراحة اكل potion هذا، لو والله اسف صديقي، يعني والله اسف، يعني هاي اللعبة، يعني لازم اجلدك والله. okay، اللي بعده. okay، عندنا هذا لو اللي ورانا وين نروح؟ Okay، خلينا نروح لهذا سبايدر مان. السلام عليكم. والله شكله محترف ذا سبايدر مان. okay، خلينا نروح له شباب. تك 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 تك، بس لا اوقع. okay، السلام عليكم. okay، جايك جايك سبايدر مان، جايك. عندك عنكبوت لو لا؟ استسلم، اعترف. والله شباب عنده السيف اللي يدفع ذا. يلا برا. حلوة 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 شباب، والله ضربه اسطورية هاي، تصدقون شباب؟ oh my god، اكو blaze هناك. يا رب يا رب. okay، صح عليك، لا تباوع علي، لا تناظرني بعد. okay، oh my god. okay شباب، ذا جاه king knight. شوفوا شوفوا النهاية مالته ذا، خلاص مستحيل يعيش. والله قتله، والله قتله شباب. والله ذاك اذا اجاني خلاص اني ميت، اني ميت صدق شباب. السلام عليكم. والله غدرة يا شباب، والله مسكين صدق صدق مسكين. كان عنده ذاك ال king knight ما ادري شو اسمه، وبعدين اجت هاني، والله مسكين. اوه حلو، عندنا هذا ال bow، يعني نروح النص. طع ترى يلا let's go. هاي وينك وينك؟ ورع مات مات شباب. okay، خلينا نسوي لنا full diamond شباب، بما انه عندنا هنا pickaxe. okay حلو، نجيب لنا هذول الاربعة هم نستحق لهم. عليكم شباب، اليوم full diamond. اليوم افوز هذا ال game لازم اكون full diamond، عرفتوا كيف؟ بس ايش جابك لهون انت ورع؟ ايش جابك لهون؟ تعال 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 تعال. هاي شباب، هذا مع حظيرة حيوانات شباب، حظيرة حيوان. okay كفو، موت. okay، يا رب يا رب يا رب ما حد يجيني الحين لان هسه مدمج. لا لا، كلو كلو، تأدب تأدب ورع. oh my god. okay، please please، عندك خشب يا ورع؟ okay، ما عندك خشب، مو مشكله، خلينا نشيل من هنا. حلو. okay شباب، خلي ادخل حتى بعد لا بعد لا حد يجي، بعد لا حد يجي. okay، سد الباب، سد الباب. oh my god. okay، نسوي لنا هسه crafting table. نشمر هذا، نجيب هنا. okay، نشيل هاي بعد. والله شباب كشفت نفسي بس مو مشكله. okay، نحطها هنا. هسه نتفاهم شباب. okay، chest plate شكرا. okay، chest plate شكرا. okay، نشمر قديم، نجيب جديد. okay، بنطلون. okay، نحطها هنا. دقيقة شباب دقيقة. خوذة شباب، ما نلحق نقدر نسوي boot؟ ما في boot، لا والله مو مشكلة يا اخي. ال boot يعني ما ينفع هواي، هو ينفع صح بس يعني مو ذاك المرة، عرفتوا كيف؟ ف yep، بقوا بس اثنين شباب، بس اثنين بقوا شباب. في شخص هناك شفته الحين، فخل نروح لهي الجزيرة حتى نضمن أكثر، يعني يمكن ذا ال bow يعني فشلنا، فخل نروح لهي الجزيرة يعني أضمن بعد حتى نرتاح أكثر. okay، لا راح الورع. okay يلا مو مشكلة، خل نروح لهنا وبعدين نرجع. okay، نسوي زي كذا. لا خلصت بلوكات، لا لا لا، مو وقتك يا بلوكات تخلصين، مو الحين تخلصين يا ورع، يا بلوكات يا ورعان يا بلوكات. هاي وين راح؟ Okay، هيك النظام. ها والله شباب شكلي راح اجيب لي. ها هلا هلا، يلا روح روح روح. no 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 no، روح صديقي. شباب ذا يبي يوقعني، اقول لكم اني متاكد 100%. هذول يبوني ينصبون على الناس. okay يلا bye bye، مع السلامه، الله وياك يا اخي. اسف ما شباب، اني قلت له تعال هنا، مو اني اللي قلت له، خلاص هو اختار بنفسه، يعني قال لي خلاص اني راح اجي. okay بكيفه يعني. okay بس بقى شخص واحد ونفوز بال game يا شبابنا الحلوين. شفتك يا ورع، شفتك يا ورع، بس لا تطلع bow، لا تطلع bow يا ورع. okay، كلمتك الاخيرة، كلمتك الاخيرة. يلا يلا يلا، ما ضربني ولا ضربه، ما ضربني ولا ضربه. والله ذا skin خرافي يا شباب، skin ذا خرافي يا عيال. وي okay شباب الحلوين، هنا وصلنا نهاية المقطع. اتمنى عجبكم هذا المقطع، اذا عجبكم المقطع صوتوا من ب like، اشترك بالقناة اذا مو مشتركين، واهم شيء يا شباب فعلوا جرس الاشعارات على مود نزلت مقطع شي بيقول لكم امير جدر انزل مقطع راح تشيك عليه. بس like like، اشترك بالقناة اذا مو مشتركين، وبس مع السلامة.